عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين صلى الله عليه وسلم. اليوم إن شاء الله غنشوف معكم لاباج 30. هذا الكتاب هذا السنة الثالثة إعدادي الدرس الثاني. إذا غنشوفوا لي زيكزيرسيس 5 و 6 و 7. إذا بداية مع الإكزيرسيس 5. écrire sous la forme racine A est un entier positif. Alors هنا عندنا 4 ديال لي زيكسبريسيون، عندنا A و B و C و D. نبداو بالاكسبريسيون A. عندنا A racine 5 fois racine 3 اللي غنديروها في racine 1 اللي هي 5 مضروبة في 3 غتعطينا racine 15. هذا بالنسبة لأ. بالنسبة للبي l'expression B عندنا racine 2 fois racine 7 اللي كنجمعوها في لا racine 1 اللي هي 2 fois 7 غتعطينا racine 14. بالنسبة لl'expression C هنا راه ديجا هذه مفكة جوج غاسين 3 راه كتساوي غاسين 12. غتقولوا لي كيفاش الطريقه باش لقيت 12؟ هذه راه هي 4 في 3. كنعرفوا بلي غاسين 2 راه هي جوج، اذا غاسين 2 غتخرج غتبقى لنا جوج غاسين 3 اللي هي هذه. المهم النتيجه هي 12 وهي غاسين 12. بالنسبة للإكسبريسيون دي عندنا فيه 3 غاسين 2 اللي كتساوي غاسين 18. وي غاسين 18. هنايا غير الطريقة كيفاش 9 مضروبة في جوج هي 3 غاسين 2، حيت الغاسين ديال 9 راه هو 3 والغاسين ديال 4 راه هو جوج والغاسين ديال 16 هو 4. نعطيكم غير شي وحدين. الغاسين ديال 25 هي 5 لا غير ذلك. هذا بالنسبة للإكزيرسيس 5. دابا بالنسبة للإكزيرسيس 6 جو لي ليكزيرسيس donner la valeur exacte des expressions ديال هاد لي زيكسبريسيون هادي A B و C و D E E E F. هذا ليكزيرسيس 6. هذا ليكزيرسيس 5. هذا ليكزيرسيس 6. الوغ بالنسبة ليكسبريسيون الاولى هي racine 3 fois racine 12 اللي كتساوي racine 3. هاد 12 هادي راه هي racine ديال 4 في 3. وديجا قلت لكم بلي الغاسين 4 هو جوج. اذا هنا غتكون عندي racine 3 fois 2 racine 3 اللي كتساوي جوج غاسين 3 كاري اللي كتساوي جوج مضروبه في 3. هاد الغاسين هذا كيمشي مع الكاري، هاد الغاسين كيمشي لنا مع كاري اللي كتساوي 6. هانتوما هنا عندنا غاسين 3 غاسين 12. هاد الغاسين 3 الاولى خليناها. بالنسبه ل 12 هذه فكيناها هي 3 في 4. 12 هي 3 في 4. وكنعرفوا بلي جذر مربع ديال 4 هو 2. واضح؟ ها هي 2. بقات لينا هنايا جذر 3. اذا جذر 3 في جذر 3 راه هي جذر 3 اس 2، يعني هذا الجذر كيمشي مع الاس كتبقى ليا 3. اذا جوج في 3 راه هي 6. واضح؟ نتمنى يكون باين. بالنسبه لهاد الاكسبريسيون هذا عندنا 50 غاسي جذر 50 على جذر جوج. عندنا بي جذر 50 جذر 50 على جذر جوج كيساوي غندير غاسين 1 غاسين 1. هادشي راه كاين في الفوق، راه ممكن ديروا غاسين 1. هادي راه 25 في جوج على جوج.
اذا غنختزل هاد جوج مع جوج، غتبقى ليا غاسين 25 اللي كتساوي غاسين 5 أس 2. قلت لكم الغاسين كيمشي مع الاس، الجذر كيمشي مع الاس، كتبقى ليا 5. ها هي انا ديجا وصلت ليها هنايا، جذر 25 هي 5. واضح؟ اذا بالنسبه ليكسبرسيون سي عندنا اس، عندنا جوج جذر 3 الكل أس 2. هذه راه هي جوج أس جوج غاسين 3 أس جوج. اشنو قلنا؟ الغاسين كيكون عندنا كاري مع الغاسين كيمشيو بجوج. اذا غتبقى لي هنا جوج أس جوج راه هي 4. اذا 4 مضروبه في 3 اللي كتساوي 12. نتمنى يكون واضح لكم. اذا هنايا هاد الاس هاد المربع راه على كل شيء، على جوج وعلى جذر 3. اذا هنا عطاتني جوج أس جوج مضروبه في جذر 3 أس جوج، وقلنا جوج أس جوج راه هي 4 في جوج في جوج اللي هي 4. بالنسبه لغاسين 3 كاري راه هي 3. اذا 4 في 3 راه هي 12. هذا بالنسبه ليكسبرسيون سي. بالنسبه ليكسبرسيون دي عندنا 4.5 مضروبه في جوج في غاسين 2. هاد 4.5 راه هي الغاسين ديال 2.25 كاري فوا غاسين 2. هاد الغاسين هذا غيمشي لينا مع الاس، غتبقى لينا ندير ايكال هنايا 2.25 غاسين 2. هذا بالنسبه ليكسبرسيون دي. بالنسبه ليكسبرسيون او عندنا غاسين 56 على غاسين 14. هنا فاش غيكون عندكم شي اختزالات حاولوا توحدوا الغاسين على البسط والمقام. اذا غندير غاسين 1 و56 شنو هي 7 مضروبه في 8، و8 كذلك شنو هي 4 مضروبه في جوج. يعني 7 مضروبه هنا عندي 4 في جوج 8 8 7 56 هي 56. 14 راه هي 7 مضروبه في جوج. هنا غنحاول نختزل البسط مع المقام. عندي جوج مع جوج وعندي 7 مع 7. الو غتبقى ليا غاسين 4 اللي كتساوي 2. هي عندنا هنايا راه ديجا عطيتها لكم. غاسين 4 هي جوج. هذا بالنسبه ليكسبرسيون او. بالنسبه ليكسبرسيون اف والاخير عندنا فيه اف، عندنا فيه غاسين ديال 7 في غاسين 6 على غاسين 3 2 فوا غاسين 3. هادي غنحاول انني نفكك هاد الغاسين 6. غاسين 7 غتبقى، هادي غاسين 6 راه هي غاسين 2 فوا غاسين 3، ولتحت تبقى عندنا غاسين 2 فوا غاسين 3. نختزل هاد غاسين 3 مع غاسين 3، غاسين 2 مع غاسين 2، غتبقى ليا غاسين 7. هذا بالنسبه ليكسبرسيون الاخر. بالنسبه ليكزيرسيس 6. الوغ نتمنى يكون واضح. نمروا ليكزيرسيس 7 والاخير. هنا مطلوب منا ريدوير لي زيكسبرسيون سويفونت، يعني نبسطوا هاد لي زيكسبرسيون. عندنا ليكسبرسيون ا و بي و سي. الوغ هنايا عندنا ا ايكال 7.3 زائد 5.3 موان 4.3. إلا لاحظتوا عندنا هنا باردون 3 ماشي 7. إلا كتلاحظوا عندنا نفس الغاسين، غاسين 3 غاسين 3 غاسين 3. اذا هنايا نقدر نجمع بيناتهم. اذا هنا عندي 7 ناقص 4 غتعطيني هي 3، و3 زائد 5 هي 8. اذا 8 غاسين 3. نعاود 7 ناقص 4 هي 3، 3 زائد 5 هي 8 غاسين 3.
اذا راه هنايا 7 غاسين 3 ناقص 4 غاسين 3 راه هي غاسين 3 غاسين 3 زائد غاسين 5 غاسين 3 غتعطيني 8 غاسين 3. هذا بالنسبه ل A. بالنسبه ل B عندي ناقص 3 غاسين 7 زائد 2 غاسين 7 ناقص 5 غاسين 7 ناقص 12 غاسين 7. الوغ هنايا غنجمعوا اللي عندهم نجمعوا هاد الجوج هما الاولين بلاتي. الوغ هنا ناقص 3 جذر 7 زائد 2 جذر 7 غتعطيني هنا ناقص جذر 7. هنا عندي ناقص 5 ناقص 12 هي ناقص 17 ناقص 17 غاسين 7 اللي غتساوي ناقص 1 مع ناقص 17 هي ناقص 18. إذا ناقص 18 غاسين 7. نتمنى يكون واضح. من كتلقاو عندكم فشي تعبير نفس الجذر كيتعاود غير جمعوا ولا طرحوا ماشي مشكل. الا ما كانوش نفس الجذور ما كنجمعوش كنجيبوا اللي عندهم نفس الجذر. هذا بالنسبه ليكسبرسيون سي بي باردون. بالنسبه ليكسبرسيون سي سي ايكال ما كاينش هذا ايكال 7 ناقص 10 جذر 5 زائد 3 جذر 5 ناقص 7 جذر 5 ناقص 11 جذر 5. الوغ هنايا عندنا جذر 5 جذر 5 جذر 5 جذر 5. هنا ما عندهاش الجذر اذا هذه غتكتب بوحدها. نديرو 7 وغنحسبوا هادشي. عندي ناقص 10 زائد 3 غتعطينا هي ناقص 7 ناقص 7 مع ناقص 7 هي ناقص 14 ناقص 14 ناقص 11 هي ناقص 25. الوغ هنا عندي ناقص 10 مع ناقص 3 هي ناقص 7 ناقص 7 مع ناقص 7 هي ناقص 14 مع ناقص 11 هي ناقص 25 ناقص 25 جذر 5. هذا بالنسبه للإكسبرسيون سي. اذا هكا كنهي لا فيديو ديال اليوم. نتمنى والله تكونوا كتستافدوا من الفيديو. الا عجبكم المحتوى ديال القناه خليو جيوكم الفيديو. دام لكم العلم والخير والبركه. استودعكم الله. السلام عليكم.